إلى تونس نتجول في جزيرة جربة، حيث تتناغم الطبيعة مع آثار المنطقة وحضاراتها القديمة المتنوعة. تضم هذه الجزيرة نحو 200 مسجد، منها التي بنيت تحت الأرض. يزور الجزيرة سنوياً حوالي 1,000,000 سائح، وهناك دعوات لإدراجها ضمن قائمة التراث العالمي لمنظمة اليونسكو. جزيرة جربة أو كما يحلو للبعض تسميتها جزيرة المساجد، نظرا لكثرة المساجد التي فيها حوالي. والأسطورة والرواية المنقولة تقول أنه في جربة عدد المساجد هو نفس عدد أيام السنة، أي 365 مسجد، لكن في مدونة رياض المرابط توصل إلى 270 مسجد في جزيرة جربة. هناك شريط من المساجد الشاطئية اللي كانوا معناها مثل أبراج مراقبة للجزيرة لمراقبة الغزوات التي كانت تهدد الجزيرة في وقت محدد، وكذلك المساجد القلاع التي تأتي في الصف الثاني بعد المساجد الشاطئية، وهي تعتبر بمثابة أبراج دفاعية